ايوه يديك السنه ما شاء الله. الله أكبر. طيب صف سلام يا شيخ. يلا يا شيخ. عزاي عزاي بارك الله فيك. يلا يا شيخ. يلا يا عزاي لا توقف لا توقف. يلا يا عزاي تفضل يا مسلم حرك ثواني يا اخي سلم امسح قال غيرك. يلا يا شيخ. يلا حجي بيشاف صف سلام كون. يلا يا زول تحرك يا شيخ.